المرحلة ديالو في الحزب انتهت، صافي دابا بقات الحكومة يحن فيها الله. السلام عليكم. قضية بسيطة دابا، حنايا واحد القضية، حنا ما كنخافوش من المحاسبة. هاد الناس اللي كيحكموا مع الاسف الشديد باقي ما عياوش من يقولوا هادشي كله دارتو العدالة والتنمية، هي اللي دارت المشاكل ديال التعليم، هي اللي دارت المشاكل مع انهم كانوا بجوارنا ويرون ويسمعون ويبتسمون ويضحكون، وهما اللي تسبوا في ال blocage، وهما اللي قلنا لهم اسيدي ديروا لجنة تقصي الحقائق ونعرفوا شكون اللي مسؤول على. يا بارك يلا صافي. مناورة الاخير الجزائر، شي تعليق السيد؟ دابا مع الاسف هذوك الاخوان ديال الجزائر القيادة ديالهم معكسه، مهما حاول المغرب ان يشرح الصدر ويفتح علاقات جديدة ويحاول ان يتجاوز الماضي، الا وفي كل مرة يعني يصطدم بعداوه غريبة وشراسه منقطعة النظير. ومع الاسف الذي يسوءنا انها تنتقل من القيادات، وهذا الشيء كان قديم، الى عموم المواطنين الجزائريين اللي كيكنوا في الاصل المغرب محبة كبيرة. مع الاسف الشديد الله سبحانه وتعالى يهديهم.